قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهارده عن شاب وسيم مغني ملوش في الحب، فبيقابل بنت بتحلم برومانسية في حياتها وبتشتغل عنده، فيا ترى يقع في حبها ولا ايه اللي يحصل؟ ده اللي نعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع الكلام عن إن البوسة بترمز للحب، وده اللي بيحصل في كل نهاية سعيدة للحب، بس شايفين في إن البوسة هي البداية مش النهاية أصلا. فبنيجي لشين وقت ما البنت دي اتقلبت عليها وكانت بتستقل بيها جدا، وشافت في إن دونغ كراشها بيقدم لها المساعدة وسايبها كده عادي، وبتكون حزينة جدا ومكسورة. واللي بيشوف ده هو مون، وبيقرر يروح ليها وبيلاقي في إن الكل بيتكلم بشكل وحش عليها، وبيقرر يروح ويعرض لها مساعدة وبيمد لها إيده وبيعرفها في إن المشروب ده هو بيحبه، وده إعلان صريح على اعجابه بيها. وهي بتستغرب جدا من ده وبتقرر تمسك ايده هنا عشان يساعدها، بس ندى بتتضايق من اللي حصل وبتروح تضربه بالقلم على طول، وبيفضلوا مركزين في بعض هما ثلاثه. ودان بتقرر تمشي وتسيبهم، وشم مستغربها هي ومون اللي بيديها الجاكيت بتاعه بعد ما لبسها اتبهدلت، وبياخدها وبيمشي تحت انظار من دهونغ. فبيروحوا المكتب وبيلومها انها ما اتكلمتش معاهم وسابتهم يزعقوا فيها عادي، فبتكون شايفه نفسها انها مجرد موظفه ومستغربه من القلم اللي خده. فبيعرفها في ان بسببه درسه طلع من مكانه، وبيبان في انه متألم بقى وكده، وبيحاول يقربها منه، بس بتشوف ان الضربه ما كانتش صعبه للدرجه دي يعني، ولازم يروح لخطيبته بما انها متضايقه. فبيعرف انها اكيد متضايقه فلازم اتجنبها، وبيفضل يقول كلام وبيلاقي انها بتفرح وشايف ان ده حصل بسببها. وبرغم كده شين بتكون شايفاه في انها خطيبته بعد كل ده وعاوزاه يروح ليها في النهايه، فبيتضايق منها وبيكون ماشي وبيقول انها خطيبته، بس هما مش بيحبوا بعض ومش لازم يروح لها وقت ما تكون متضايقه علشان ما يعتبر شغالين مع بعض مش اكتر. وكل اللي شاغل باله هي وعاوزه تكون كويسه وتمشي تروح تظبط نفسها، وبيعجب بملابسها الجميله دي وبيمشي على طول. وكل ده وشين مصدومه جدا ومش عارف هو ليه بقى بيعملها بلطف كبير كده. فبيروح لدان وعاوز يعرف هي ليه عملت كده، ولو شايفه في انها مش مستحمله انه يعمل شخص كويس فما عادتش تيجي لهنا علشان هو اللي يتخلص منها بما انها عايزه تكون سندريلا وهيلعب دور الساحره. وبيعرف في انه عمل كده علشان هو مجنون ومستغرب انها عملت كده بتهتم بيه علشان ده بيزعجها، ومش شايف انها كلب بتتصرف زي ما هي عايزه. فبتتضايق وبتخلع على طول وشايف انه يوديها لمدرب كلاب احسن. فبيروح لدهون اللي شايف انه مميز علشان ممكن يعمل اي حاجه في عمله، ولا يكون هدفه حمايه موظفينه وعاوز يعرف في حاجه تانية غير حمايتها، ولا في حاجه غير الاهتمام بالموظفين اصلا. ودونغ شايف ان اللي زيهم مش لازم يرتبطوا بالستات اللي زي شين كده علشان كده هيبقى بيدمر النظام الاجتماعي وده هيكون صعب كتير. بس مون بياخد الموضوع بهزار وشايف ان الناس اللي بيفكروا كده فهم مش كويسين، ولما بيسالوا في انه معجب بقى ولا لا بيروح يقرب عليه وبيكون بيهدده علشان لا يكون هو مش مظبوط، وبيكون معجب بيه علشان هو ما يحلمش يبقى كده علشان هم مختلفين عن بعض. وبيمشي على طول وبيخلي دونغ مصدوم اللي حصل، وبيفضل يفكر في كلامه مع البنت دي وده اللي كان بيحبها واللي كان بيواجهها في انها محرجه منه، بس بيكون شايفينه في انه فاشل اصلا. وبيكون مفكر نفسه زمان وقت ما حبيبته اتخلت عنه علشان راجل تاني ناجح عنه، وبيقرر في انه يتحداه علشان مش يخسر مره تانيه. فشان بتروح تعتذر للبنت اللي بوظت الحفله بتاعتها وناويه تعوضها، بس بتكون شايفه في ان ده مش مهم علشان هي لزقتها وان الفقراء هم اللي بيعتذروا دايما، وبتكون متكبره عليها جدا. فشين بتعرفها في ان الاعتذار مش هيغير من قيمتها قدام نفسها، بس انا بتعرفها في ان حياتها هتفضل فقيره زي الاول ومش هتتغير خالص، ولازم تتخلى عن دهونغ اللي بييجوا بيرحبوا بيه. وبتفتكر وقت ما تخلى عنها علشان هي فقيره، وبتمشي وبتقول ان الحياه كده هتفضل تقابل اشخاص اغنياء يفضلوا يقللوا منها بالشكل الكبير ده، وبتكون حزينه جدا. بس نمون بيجي وبيكون شايف انها متغيره جدا وعاوز ياخد حقها من اللي خلاها كده، بس بترفض وبتكون شايفه في انها بتاخد مال على تعرضها للاهانه، وشايفه في ان العالم غريب ومش عادل علشان مهما يجي لها احلام فبتتصدم في الواقع في النهايه. وده بيخلي مون يفتكر كلام هونغ ليه في ان الارتباط بشين هيبوظ كل حاجه، وتفضل شايفه في ان مفيش حاجه هتتغير للاحسن. فمون بيكون ناوي يساعدها على التغيير وعايزه تقفل عينها، وده بيفكرها بكلامه متنمره عليها. وهنا بتقرر شين انها تحضن مون قدام الكل وعايزاه يعمل اللي هو عايزه، وبيستغربوا بشكل كبير، بس انا بيقرر انه يبوسها وده اللي شين بتحبه، والكل بيتصدم من اللي حصل ده علشان كده اعتراف انهم في علاقه حب سوا وبيفضلوا كده كتير مع بعض. فبيعدي الوقت وبيمشوا سوا من شونغدام وعايزه تعرف ايه اللي هيتغير بعد بوسه، وبتسيب ايده وشايفه في انه اتغير كتير عن الاول علشان قال انه بيكره احلامها فليه بيساعدها. فبيعرفها في انه مش بيكرهها علشان هي ساعدته كتير وبتيجي في باله وناوي يساعدها عشان تكون محبوبه بين الكل، وده بيصدمها وبتكون شايفه في انه بيشفق عليها وبتزعق فيه علشان
ازاي يكون شايفها كده ويبوسها طالما مش هيدخل معاها في علاقه، وعايزه ترجع بالزمن وتمنع ده، وعلشان كده بيجي عشان يبوسها تاني بس بتبعده علشان هي ازاي توجه الاعضاء من تاني. بس هدف مون انهم لما يشوفوها يحترموها بشكل اكبر علشان هيفكروا انها في علاقه معاه، وبتكون مستغربه منه جدا وبتقرر تمشي وتاخد تاكسي بالمال الخاص بيه، وبالفعل بتمشي وبتكون فرحانه جدا من اللي حصل وعاوزه تمسك نفسها شويه وبلاش تتحمس بعد البوسه، وبتكون مبسوطه جدا. بس انا بتشوف ان السائق ده اللي كان بيسوق الشاحنات الكبيره ودلوقتي بيسوق عربيات فاخره، وبتساله عن البوسه اللي بتفرح بيها جدا اصلا. فهنا مون بيكون بيقنع نفسه انه ما عادش بيشوف الستات كصخور، ولما بيكون يعمل ده بيفتكر وقت ما باشن على طول وعاوز يبعد كل الافكار دي عنه ويشغل اغاني عشان يتجاوز كل حاجه كمان، وبيفضل يغني معاها وبيقول ترانيم مختلفه. وفجاه بتخيل شين جنبه اصلا، وبيعرف وقتها انه مش هيتخلى عنها ولا هي هتروح من باله، وبيكون مش هيقدر انه يشوف انها مرتبطه بشخص تاني اصلا. فهنا بيجي له السائق ده علشان هو طالب حد يوصله، فبنروح لدانال اللي بتوصل البيت وبيكون الكل مرعوب منها وشايفين في انها متعصبه وبتصرخ فيهم ورافضه انهم ياكلوا، وبتعرفهم في انها حزينه فازاي يكونوا بياكلوا قدامها كده عادي، وعلشان كده بتخلصوا من الطعام وبتمشي على طول. فبيفضلوا زعلانين انهم اتخلصوا من الطعام قبل ما ياكلوا حتى، ومش عارفين ان ليه دان بتعملهم كده الايام دي، وعاوزين يعرفوا اللي بيحصل معاها ويحلوها بدل ما تفضل كده على طول. فبنروح لشين اللي بتوصل البيت وبتتفاجئ بوجود جو هناك في البيت، وبيكون سمع كلامها ونتقرب من امها، وبيعرفهم بنفسه اساسا في انه معجب بسوجين، وبيتعرف على شين كانها اول مره يتقابلوا اصلا، وبيكون بيهتم بيها على طول، وبتكون لسه مفتقده ابوها جدا، وعلشان كده بتقرر شين انها تساعدها. ومن هنا جين بتدخل معاها في خناق، وعلشان هو يتهدى الوضع بينهم بتقوم عشان تحضر الطعام لشين، وبالفعل ده اللي بيحصل، وجين بتاكلها وده علشان تاكل معاها فيه. فنامون بيكون متوتر جدا ومدربه بيلاحظ ده وعاوز يعرفه اللي بيحصل معاه، فبيقول انه معجب ببنت بس مش قادر يقول لها ده علشان هي عايزه تكون سندريلا، وده قلقه علشان امه كانت كده وشبهها جدا، خصوصا انها في الاول كانت بتحلم بالثروه والمال، واما ده حصل مشت وده حطم ابوه جدا ومش عاوز يعيد حياه ابوه من تاني ولا يعاني كل ده، خصوصا ان امه سابته من وهو طفل وعاوز يساعدها بس بعيد عنه، وبكده يكون فوز للاتنين. وبيبدا يتحارب معاه وبيكون بيتغلب عليه ولسه بيفكر في شين في كل مكان ومش قادر يسيب نفسه لحبها خالص. فبيعدي اليوم مع شين اللي بتروح وهي قلقانه جدا، وخصوصا لما بتشوف مون بيرتبكوا من بعض هما الاتنين، وشايف انها ممكن تكون متضايقه منه بس بتنكر علشان هي محرجه منه بسبب اللي حصل امبارح، وبتساله عن حاله واللي حصل له امبارح، وطبعا بينكر اي حاجه وانه مش بيركز في الحاجات اللي زي دي، وعلشان كده بتبدا تقول له حاجات غريبه وانها شايفه في ان بوسته زي امعاء البحر اللي موجوده في جزيره جيجو، وبيستغرب من طلبها ده اصلا، وفي الاخر بتكون شايفه في انها مش مفيده وبتمشي وهو بيفكر فيها جدا ومستغرب منها. فبيروح يتخيل نفسه وبيشوف البدله دي وبتكون شين مستنياه وبتحاول تاثر عليه ومش عايزاه تاثر من بوسته ليها علشان شايفه في ان بوسته وحشه جدا، وده بيكون مزعل اكتر، ولما حد بيقرب منه بتخيل كل اللي بيكون هيحصل، وبيمشي وهو مرتبك جدا. فشين بتكون في العمل وبتفكر في مون اللي كان كويس رغم انها فضلت صاحيه طول الليل بسبب البوسه، ومن هنا بتيجي صاحبتها وبتقول ان مع انتهاء الحفل شافت ان في حاجه مميزه حصلت، وطبعا شين بتكون مش عايزه تتكلم عن البوسه وبتواجهها في انها اكيد كانت مستمتعه بالبوسه جدا ومش حاسه بحاجه. فهنا يو اون بيكونوا بيصوروا في مون وعاوزين يعرفوا شعوره بعد العلاقه السريه مع شين واحساسه بالبوسه، وشايفين انه بيعاني من حاجه علشان هو اتحول كليا من شخص مش بيحب ستات لشخص مرتبط حاليا وعمل كده قدام الكل. فبيروح يتكلم مع جو وبتعرفه ان عشان يفوز بقلب ست بيحتاج للطعام المشهور ده عندهم، وبتخليه ياكله وبتاكل معاه، وشايف ان ده ملوش قيمه زي البوسه، فبتنكر ده عشان هما بيغذوا الروح والقلب، وعلشان كده بيقرر ان ياكل منه كتير رغم انه حار. فدونغي بيروح لشين واللي كل ما تشوفه بتفتكر وقت ما تخلى عنها وبتعرض عليه المساعده وبترتبك لما بيكون عاوز يتكلم معاها، وبالفعل بيدخل ليها وبيساعدها بالجرح الخاص بيها وبيحاول يأثر عليها وعاوز يعرف اللي بيحصل بينها وبين مون. فبتقول في ان رئيسها مش اي حاجه تانية، فبيكون عاوز يعرف اللي حصل بعد البوسه، وعلشان كده بتقول له في ان دي عادته، خصوصا انه كان سكران وبيعمل حاجات غريبه اما بيكون كده، وبتقول حاجات كتير رغم انه شاف عمود كهرباء وتخيله واحده وبيكون مبسوط، بس ده بيضحك هونغ اللي بيكون عاوز يسالها حاجات كتير عنها وعاوز يعرف اكتر عن حياتها، وده بيخليها مستغربه خصوصا لما بيطلب منها مقابلتها في الاستوديو خاص بيه وبيديها الاكسسوار ده علشان ده هتكون الدعوه بتاعتها. فنامون بيجي وبيتقال مع دهونغ اللي بيكون بيفتكر وقت ما باش شين، وبيروحوا هما الاتنين مع بعض وبيقولوا انه خالف اتفاقهم وناويين يلعبوا اللعبه دي سوا على مين اللي يفوز بقلب شين، بس هونغ بيفضل مش عاوز يقرب من شين ولا يبوسها، وبيفضل يتحدى مون وكل واحد فيهم يوري للتاني من فيهم الاحسن، ومون بيروح يفكر في اللي هيعمله وشايف انه بيعمل كل حاجه زي الخطه اصلا، وشايف انه عبيط بس في الحياه هو اللي بيكون عبيط وبياكل في الطعام الحار ده. فشين بتفكر في
ان لهونغ عاوز يتقرب منها تاني، ولا يكون مون بيقرب منها كده عشان يحقق امنيتها، ولا يكون ده بسبب البوسه. فقوم بيجي لها وبيفوقها وبيعرفها ايه اللي هتعمله، عشان من الواضح ان مون بيحبها فعلا بجد، خصوصا اتغير وغير كل مره، بس بتكون شايفه انه بيمثل وبيعمل ده، وعلشان كده بيرد عليها انهم يختبروه، وبالفعل بتروح وبيكون شاف الاكسسوار اللي معاها، وبيتضايق لما بيعرف انها اتكلمت مع دهونغ، وبيتحدوا بعض وبيسخر من اسمه، وبتعرف ان البوسه نجحت علشان هونغ دعاه عشان يقابلها في الاستديو بتاعه، وبيبان في انه متعصب جدا، وبتفضل تقول في انها تروح ليه وتخرج معاه كمان، ولما بيتضايق بتواجهه في ان اكيد كان عاوز ده يحصل، وعلشان كده بسها ولازم يتحمل كل حاجه، وبتقول انهم يبوسوا بعض مره تانية علشان في حاجه عايزه تعرفها قبل ما تروح لهونغ من تاني، وبتبدا تقرب عليه علشان تعرف اللي عاوزاه، وبتقرب عليها اكتر وبتاثره، وبتبدا انها تقرب عليه علشان تبوسه، والجزء بيخلص على هنا. فيا ترى مون هيعمل ايه؟ ده نعرفه الجزء الجاي. تابعونا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه حلوين علشان تتابعوا الجزء الجاي. سلام.